السلام عليكم، كي راكم الحباب؟ كي راكم الزينات؟ كي راكم حبابي حباباتي؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير يا رب العالمين، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. Bon، اليوم جبت لكم وصفه بنينه بنينه بنينه، مانيش نقول لكم بنينه غير هكا، بصح البنه تكتر. جبت لكم المقيرد، ماشي المقرود، المقيرد بنه روعه. نحيو الناس تلمسان من هذا الفيديو، تحية خاصة لهم. هذه الوصفة قنبله. Bon، انا هنايا درت كيلت بالكاس هذاك بالشوب تاع القهوه، درت كاس تاع سكر وكاس تاع الزيت وكاس تاع البيض وكاس تاع جنجلان. نعاود لكم: كاس تاع السكر وكاس تاع الزيت وكاس تاع بيض وكاس جنجلان. ça y est، ها هي ها ولا كما راكم تشوفوا كاس تاع الزيت. هنايا الفيديو تعاود لي، معليش. والكاس تاع الجنجلان، ودوك نزيد مع التالي البيض والسميد. درت السميد المتوسط، درت سميد يكون متوسط، ماشي خشين وماشي هذاك اللي رايح للرقيق، لا، درت سميد متوسط. ها ولا انا هنايا في هذاك الكاس كنت نفقس البيض ونحط في الكاس، جاتني 4 بيضات. بصح نتوما كيلوه، بالك الكيله اللي ديروها ما تطيح لكمش 4 بيضات، كل كيله وشحال تاكلكم بيض. Bon، هنايا درت 4 تاع ها نخلطو غاية المكونات هذوك باش ينسجموا لنا في رحبه. خلطوهم غاية حتى وين تحسوا هذاك السكر بدا يذوب شوية. نبدو نحطو في السميد كما قلت لكم، ونعاود سميد متوسط. انا نشري غير تاع الميزان عند هذوك اللي يبيعوا العشوب ويبيعوا بالميزان، عندهم سميد شباب، نشري غير عليهم، sinon ندير موله. هاي الكيله الاولى اللي درتها. والكيله الزوجة والكيله الثالثة. Bon، هذا يبغي ديروه la veille، نقولوا حنا ديروه la veille، والغدوه تلقوه كاع هذاك السميد شارب هاد المكونات، السكر دايب، السميد شارب كاع هذاك جنجلان، البيض. انا هنايا زدت له 2 مغارف فرينه. ça y est، درته la veille. انا ما درتش la veille، درته الصباح والحشيه كاع مع المغرب هكا. راني نشوفوا كيفاش لم روحه، كان جاري. وها ولا قليته وعسلته، جا ما شاء الله مراها في فمكم. انا هذا درته الخالي مسكين كان رايح لفرنسا، درت له شوية ودرت له شوية قريوش. من بعد نحط لكم الوصفة في القناة، كنت في دارنا ودرتهم له. ان شاء الله يعجبوه ان شاء الله وياكلوهم بالصحة ان شاء الله يا ربي وبصحته. وخطره جاي نحط لكم الوصفة تاني تاع القريوش. ومع السلامة، وما تنسوناش في البصمة وال abonner، وربي يحفظكم. اللي دخل عندي جديد نقول له مرحبا بيك والف مرحبا. ودروك نقول لكم صحيتو وربي يحفظكم، ومع الف سلامه، bye bye.